السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير راها 9:30 صباحا. درنا la grasse matinée. يا خويا اليوم تبخار، سيمانة تاع تبخار. اليوم on a profité انا والتوفيق. اليوم صباح الخير les DZ. هادي غير هكذا صباح منرفي. هذا وين تقهوى توفيق، انا مازال ما تقهويتش. انا يليق لي كابس وجاك في قلبي ال mille-feuille. Alors غادي نتقهوى في قهوة هنا تاع l'immigré هنايا، رجل عمارنا بوفار تاع لا. اليوم الجمعة le 8، le 9 normalement août، لا مانيش غلط صحوني. نقول لكم جمعه مباركة للجميع. الطقس ça va شويه، ما حمان ما برد، mais quand même حمان quand même quand même. الحمد لله يا ربي، نحمدوه ونشكروه، mais خير من هذيك الايامات اللي فاتوا. ها au moins البارح شوية كان شوية الفال. الموجه هذه الحارة هذه ما بغاتش كاع تفوت. نديرو فيها قهوه، مش عندهم ميفال، ما عندهم جا في قلبي mille-feuille. Mille-feuille نديرو une كابس تاعها، عندهم كابس شابه هنا جابوها. دوك نتقهوو، après نطلعو المقبرة نترحموا على موتانا، جميع موتى المسلمين. البارح كانوا معانا، الدنيا هذه ما كان والو. المقبرة ومن بعد نديرو un petit tour تما في ال marché تاع الجمعة. فوتو على امين تاني، كنت طلع على امين خونا مول الزيتون. Ça fait longtemps ما رحناش عند امين، نهار اللي رحنا لتونس نديرو un petit tour. بسم الله، وراكم معنا les DZ. جا في قلبي الميلفاي اليوم خويا، بغي نقلبها انايا، بغي نقلبها انا، بغي شو كي تجي با با. ما لقناش نطولوا في المقبرة parce que راه الحمان. قلنا ناكلو خفيف. بالعباس صباحا، بولفار على مقطع. يا متوحشين بالعباس. الكابس تاعنا باش نحلو عينينا. شاب راه عندهم هاد الكابسول هذا شاب، سقسيت هذاك النهار قال لي هادي داخله خابه شابه، كاين في ال carte noire وكاين في اللور كيما نهار لور. بسم الله. اوه خضر وديو قطعو ولا شابه. Des fois على بالك مقيديه نجي ندي حبه منها ندخلها معايا للدار، غير نترشح باش نكونيكتي، باش نشوف qu'est-ce qui se passe dans l'espace. جمعة هيا calme، الناس قاعد دير la grasse matinée، اللي يهود المقبرة يهود كيما حنا، اللي يهود للسوق تاع الجمعة يهود طحطاحة حفرة، كاين اللي يروح سوق الطويرات، كاين اللي يقعد في القهوة مريح يروح لهاك لهاك، كاين اللي ما يخرجش من الدار. كل واحد والرشقة تاعه. جمعة بالعباس صباحا. في الصيف الناس كاع راها في البحر، الناس كاع راها في البحر بالعباس، الناس كاع راها في البحر. انا معايا فيا واحد صحيبي قال لي كاينه كريه في وهران، راك باغي تجي pour 4 jours ولا لا؟ لا، ça y est، شبعت من البحر والله في نهاري. واه، بصح باش نقعد هذيك الاخر بحر، انا كي شوف كي dépasser une semaine، ça y est، تقعد تكره، تولف بلاصتك، تولف، فهمت؟ ما حسيناش، بالك نديرو week-end ولا نهار ولا لا، باش نقعد 4 ايام، سيمانه، لا. العام الجاي ان شاء الله، احيانا الله عز وجل. هيا نعطوها خويا. راني كاتبو taxi numéro سوريا ولا clandestin. نطلعو ليها parce que policiers راهم واقفين ليها، les clandestins يخافو من la police. درك سبيطار نقفو لهيها. ما الا قلناش نطولو، السمش هادي واعرة. نجبدو لهيها للظل ونحكمو الطاكسي. السمش هادي ميلكش تطول فيها parce que sinon تصرعك. ها oui، تصرعك خو. اليوم نهار تاع طعيمه، يا خويا، طعيمه بالدلاع، ها غير تاع دلاع اليوم، الطقس هذا تاع دلاع. شا قلت عليها les DZ؟ دلاع بارد، بصح هذاك الشباب هذاك دلاع ماشي بومدرع، دلاع تاع بومدرع، دلاع تاع رشيد تاع المدينة المنوره. السيمانة اللي فاتت ديت عليه واحد الدلاع، شوف نقسم لكم بالله العلي العظيم عنده واحد الدلاع مشى كاع من يجيبه، طارك حلو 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 سكر. رشيد المدينة المنوره، اللي بغى يضرب الدلاع خو، تبغي تدي بالنص، تبغي تدي بالربع، تبغي تدي بالسنيف، تبغي، فهمت؟ وتخير. دلاع راك فاهم. طاكسي راه داير feu de détresse، راه مقاري هذا، نقطعو هنايا منا نحكمو taxi numéro سوريا يلعب histoire. خاطر منال سقستني، واه منال صباح الخير منولا. Taxi numéro سوريا يلعب histoire، c'est une chanson تاع محمد العباسي. OK، هيا c'est pour ça نقولها انايا، taxi numéro سوريا يلعب histoire. شوشو حبه ها الهميه جابك ليا يا العباسيه، taxi numéro سوريا. هاو طاكسي اللي كان داير في الدفاع، داب هيا روح هيا هيا. oui ولي DZ، جمعه مباركه، à tout à l'heure، ciao ciao.